اهلا بيكم. انا دكتور كمال شلال، استشاري امراض النساء والتوليد. زمان ايام الابيض والاسود كانت العروسه الجديده تقول لمامتها انا حاسه ان نفسي غمى عليا. الام تضحك وتقول لها مبروك يا حبيبتي وما تشيليش حاجه تقيله. قديم قوي، لان دلوقتي التحليلات الرقميه لهرمون الحمل ممكن تخليكي تعرفي انك حامل من قبل ما يظهر عليكي اي اعراض، او حتى دورتك تقطع عليكي. بس هل يا ترى غممان النفس ممكن يقول انك حامل؟ وهل دي علامه كويسه؟ وهل لو ما حسيتيش بغممان النفس معنى كده ان في مشكله في حملك؟ يلا بينا نعرف مع بعض. غممان النفس او الغثيان من اشهر الاعراض اللي بتحصل في بدايه الحمل، وبتحصل لحوالي 70 ل 80% من الستات، وبسببها ممكن تلاقي صعوبة كبيرة في الأكل والنوم وممارسة حياتك الطبيعية. الغثيان اللي بيحصل في بداية الحمل بيكون بسبب التغيرات الهرمونية اللي بتحصل في جسمك وزيادة هرمون ال HCG اللي هو هرمون الحمل، إلى جانب نقص البوتاسيوم والمغنيسيوم وفيتامين B6. ولقوا إن السيدات اللي بيجيلهم إحساس غممان النفس أو الغثيان في بداية الحمل بيكونوا أقل عرضة لحدوث الإجهاض، وسبب ده زيادة هرمون ال HCG اللي هو الهرمون اللي بيثبت الحمل. بس هل معنى كده ان لو ما حسيتيش بالغثيان او غممان النفس في بداية حملك ان في مشكلة في الحمل؟ لا طبعا، وممكن تكوني من الستات اللي بتعدي شهور حملهم الاولى بدون الشعور باي اعراض، وده طبيعي تماما. في بعض النصايح اللي بننصحها علشان تخففي من حدة الغثيان او غممان النفس في بداية الحمل. اولا، حاولي تقسمي وجباتك لكميات صغيرة ومرات اكتر، وبينها على الاقل من 2 ل 3، وكل ما تجوعي ممكن تاخدي سناكس خفيفة. السناكس دي ممكن تكون أطعمة غنية بالبروتينات زي المكسرات، وممكن تبدأي يومك بحاجات خفيفة زي البسكوت السادة أو البقسماط. اشربي كميات كتيرة من المية والسوائل علشان تحافظي على جسمك من الجفاف، وزي ما دايما بنقول شرب من 8 ل 10 كوبايات مية في اليوم مهم جدا للحفاظ على رطوبة الجسم وحمايته من الجفاف. ودايما خلي الشرب بعد الأكل أو قبل الأكل مش أثناء الأكل. الجنجر أو الجنزبيل بيخفف من حدة أعراض الغثيان والقيء أثناء بداية الحمل، وممكن تضيفيه على السلطة أو الأكل أو المشروبات السخنة. ودايما حاولي تتجنبي الأطعمة الغنية بالدهون والسبايسي فود والمقليات. وفي النهاية الحاجات دي لو ما جابتش نتيجة، ساعتها هنلجأ لأدوية علاج الغثيان والقيء اللي معظمها بيكون آمن أثناء الحمل، لكن مهم إنك تاخديها تحت إشراف دكتوري. لكن خلي بالك، العرض ممكن يتحول لمرض. لو لاحظتي ان وزنك بدأ يقل، او بدأ يظهر عليك اعراض الجفاف، او بدأ يجيلك اغماء او هبوط، فدي حالة مرضية اسمها هايبراميسيس جرافيديرم، ودي حالة محتاجة العلاج في المستشفى تحت اشراف الطبيب.